ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما غافل لقد حق القول على إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وجعلنا من بين أيديهم سدا خلفهم سدا فأغشيناهم وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر فبشرهم بمغفرة وأجر إنا نحن نحيي الموتى وكل شيء أحصيناه في وإمام مثلا واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إلا شريك مثلنا قالوا ما أمنت شيئا من شيثنا وما أنزل الرحمن قالوا شيئا أنتم إلا إليكم لمرسلون قالوا وما علينا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا انتهوا لنرجمنا بكم ولا لنرجمنا عذاب ولا يمسن قالوا طعنا عذاب أليم قالوا طائركم بل أنتم ذكرتم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني ترجع أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم فاسمعوا لي جنة قال يا ليت قومي بما غفرني وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على عبده من السماء وما كنزلنا إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على ما يأتي الرسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من القرون أنهم إليهم لا يرجعون ويل لكل ما جميعا لدينا مهور وآية لهم الموتى أحييناها وأخرجنا منها حرا فمنهم وجعلنا فيها جنات وأعناب
ليأكلوا فيها من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها ومنبت أنفسهم وآية لهم لا يعلم نسلخ منه آية فإذا يهين نسلخ منه والشمس تجري لمستقر لها والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعهن لا الشمس ينبغي لها أن تجري لها الليل سابق القمر من الليل سابق وكل في فلك يسبح وآية لهم نحن يدهم في الفلك مشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم قلوب إلا رحمة منا وإذا قيل أيديكم وما بين أين علم وما ترحم وما ترحم من آية وما تأتي ربهم من آية عنها معرضين وإذا كله عنها فعرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم قال الذين كفروا للذين آمنوا الله أطعم إن يشاء الله أطعم إن أنتم إلا في ويقولون متى هذا الوعد ما كنتم صادقين ما يعظون إلا صيحة واحدة فلا يستطيعون توصية ولا رجع إلى أهله ورجع في الصور فالأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من قدنا هذا وعد الرحمن صدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا فاليوم لا تظلم نفس ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون أصحاب اليوم في فاكهون وأزواج ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا بالرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عبيد وأن اعبدوا هذا مستقيم ولقد أضلكم جبلا أفلم تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم يكسبون ولو نشاء لطمسنا فاستبقوا الصراط ولو نشاء لمكانتهم فاستطاعوا
يرجعون ومن لا يرجعون ومن في الخلق أفلا يعقلون وما أفلا يخشعون وما علمه الشعر إلا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن من كان حيا ويحرم القول على ويحق القول على الكافرين أولم خلقنا أنا خلقنا عملت أيدينا فهم أنعاما فهم لها وذللنا لهم فمنها يأكلون ولا يأكلها ولمشاربها أفلا يشكرون لله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم فلا يحزنك قولهم قولهم إنا نعلم أولم ير الإنسان أنا خلقناه أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة وضرب لنا فإذا هو خلقه قال مين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال هل يحيي العظام وشاء قل وهو الذي أنشأها الأول مرة وهو الشجر الأخضر عليه فإذا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر أوليس فإذا فإذا أنتم منه توقظون بلى وليس الذي خلق السماوات والأرض إنما على أن أخلق مثلهم بلى وهو شيئا أن يقول لهم إنما أمره فسبحان شيئا كل شيء يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء